مرحبا مرحبا. كانت أجواء حفل الشامي بأعياد بيروت، واللي التقى جمهوره للسنة الثانية على التوالي على هالمسرح اللي مثل ما خبرنا بيعني له الكثير. جودا لمي هالحمام. لو سمحت أخي سليم، خدوا على جنب وحفظوا إياهم كلمة كلمة حرف حرف لو سمحت. استغفر الله العظيم، بدنا نعيد، بدنا نعيد أخي أسعد. بتعرف هلا صاير حتى مش عم نبش ChatGPT، يعني صراحة العلم تطور كله، التكنولوجيا صار كل شيء على الكمبيوتر. عم قد ما بحاكيه كل يوم بنسى انه انا شو بتسأله؟ مثل شو؟ كل شيء. شو رايك بالبنت الفلانية؟ لما في عيونك انت، هذا اللي اخذ عقلك النسوان وبس. هذا اللي اخذ عقلي النسوان وبس. لو بدي فتش بموبايلك، شو اخر شيء انت فتشت عليه فيه؟ شو اخر شيء انا فتشت على جوجل بتليفونك، شو اخر شيء نبشت عليه؟ اخر شيء نبشت عليه عماد. العمى. لانه بعتبر حالي مثلي مثلهم وكثير بشبههم. حبيبي عيوني شو ما عندك نظر؟ شو شو بتصل مرحبا. فاحيانا بسال حالي انه شو سر هالمحبه الكبيرة؟ كان سر سر من اسرار الحكومة، ما بتجيب سيره قدام حدا ابدا ابدا ابدا. وبتعرف مش مهم اكثر مين النجم الاول او الثاني او الثالث. شو عم تحكي وعن شو عم تحكي؟ مزبوط، اذا انت عرفت اكيد الجحش بيعرف. سمعت سكابا للاخرس، غنية حلوة كثير. سمعت ملكة جمال الكون للشامي. أصالة عيوني امتى ما بدها بتاخدها اكيد بلش يبين معي. صار عشقانة للبنت الظاهر لك عشقانة ومغمى. فشو بيقول لنفسه اليوم؟ شو بقول للشامي؟ حلال على ربك قبضاي، والله الشامي قبضاي. لا شيء. لو بدك تغني ديو مع شخصية كرتونية، شو بتكون الشخصية؟ شخصية كرتونية؟ ميكي ماوس. لا لا، شايفني فاضي لك انت وهالحكي تبع اولاد الصغار؟ انا روح عمي روح روح. إذا بدي أعطيك آلة زمن، بتروح على الماضي أو بتروح على المستقبل؟ إذا بتعطيني آلة زمن ببيعها. ما شاء الله عليها الصالح، مخ تجاري. شو الأكلة اللي بتاكلها إذا أكلتها كل يوم ما بتزهق منها؟ الأكل اللي إذا أكلتها كل يوم بعتقد ما حتعرفها. هبرة، لحمالية، سوركة، شنقليشة، فروج، هذا الفروج تبعك شو اسمه اللي بتحبه أنت؟ بروسلة. فاصوليا بزيت بتعرفها؟ طبعا. فرك بكوسة بتعرفها؟ عصمك على الغداء والله. عن جد شو طبخي اليوم؟ مفركة عصي تعلم على جنابك. مع السلامة مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الإجوا عند جارنا. مع السلامة.